هو اللي سولت فيه السيدة عائشة الرسول صلى الله عليه وسلم، قالت يا رسول الله هل يعرف بعضنا بعضا يوم القيامة؟ واش هذاك النهار غادي نتعارفوا؟ قال نعم. الناس غادي يجلسوا ويدووا مع بعضياتهم في هذاك اليوم، وغادي يجيو من الأرض، لأن الأرض هي الآن كروية الشكل، شكل بيضاوي. هذاك النهار غادي تولي شكل رغيف مقادة، لأن الملك غادي ياخذها غادي يدكها ويسرحها. هذا معنى إذا دكت الأرض دكا دكا، راه القرآن اللي كيقول. وغادي يمدها الملك آخر غادي يجروها يبداو يوسعوها. هذا معنى قولي وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها، وغتولي بحال شي طبق طائر. والناس من كل بلاصة، إلا كنت أنت قريب هنا غتبعد، والاجتماع غيكون في فلسطين في أرض الميعاد، وكاع اللي في شي بلاصة ما غتجبد الأرض غيبعد، غيولي بعيد. ملي ينوض من القبر خصو يشد الطريق حتى الأرض الميعاد اللي وعد الله تعالى. غادي يتجمعوا الخلائق تما، كل واحد شحال من عام. هو علاش الله دار يوم القيامة 50,000 عام؟ لأن باش كل واحد يجي من أي بلاصة، وغادا تجبد الكرة الأرضية وتولي إلا كانت فيها 100,000 كيلومتر غتكون فيها 20 مليون كيلومتر. خصو باش يوصل البلاصة المحور. ملي غادي يتجمعوا الناس تما غيوقفوا مقدار 70 سنة لا يفصل بينهم، ما يدوش معاهم غير والعرق والشمس في كبد السماء، والناس في ذاك اليوم كل على بعمله. كاين اللي من الناس من يلجمه العرق، كاين اللي كيغرق في العرق ديالو، كاين اللي واقف محزمو العرق. إلا 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. هذوك 7 راه ذكرناهم شحال من مرة، اللي قالهم النبي صلى الله عليه وسلم: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه.